هما المنتوجات اللي ضروري ما نشريهم ملي نمشي لمرجان. فالفرماج الاحمر ما يمكنش ما نمشي لمرجان اولا كارفور وما ناخذوش. كيف ما كتشوفوا ما كناخذش كمية كبيرة باش ما كيبقاش يضيع عندي. وكيعجبني ناخذ هاد les packs هادو اللي كيكونوا مثلا ملصقين ديال القهوة ولا ديال اتاي كيف ما هادي مثلا. المهم اي حاجة هكا اللي كتكون promotion كيكون الثمن اقل من انك تشري حاجة وحده. هادو كي ملي كتشري ثلاثة كيكون رخص وكيكون يعني اقتصادي، كطيح احسن. هذه كانت 22 درهم. اللي ضروري نشريهم وملي كنمشي للمرجان هما هاد الباكيط ديال المرجان، راه ما يمكنش شحال بنين، كيكون fraîche والثمن ديالو مناسب. وهاد القراشل حتى هما من الحوايج اللي صراحة ماشي ديما كناخذهم، ولكن حتى هما من الحوايج الزوينين اللي كاينين في مرجان. هاد الطون ماشي بالضبط هذا، ولكن هذا راه من احسن انواع ديال الطون اللي ممكن تشريوه من المحلات التجارية الكبيرة. الطون ديال طام. وحتى هذا جولي حتى هو صراحة جولي حتى هو زوين، الجودة ديالو زوينة، الاثمنه كتكون مناسبة مقارنة مع ماركات اخرين. les sauces ضروري منهم طبعا. هذه اولا اللي خديت هاد المرة نجربها، اول مرة نجربها صراحة. خديت هاد les pâtes هادو اول مرة نجربهم صراحة، شوفوا كيفاش دايرين، هما غاليين ولكن انا لقيتهم soldés. واحسن جزء صراحة في التسوق عندي هو المواعن صراحة. هادو واحد القريعات او طويصات خديتهم ب 30 درهم، ثلاثة بيهم من مرجان. كاينه هذه المتوسطة، كاينه هاد الصغيرة، هذه زوينة، هذه ال snacks وداك اللي ما كنتش كنصور. سمعت انهم كيجيو زوينين بزاف وكيجيو بنان، surtout انهم كيكونوا مخلطين فيهم ال saumon وفيهم كاع الانواع ديال ال charcuterie. تقدروا هكا يطحنهم الواحد وديروهم مع les recettes. نقدر نشارك معكم ان شاء الله وصفات بيها. وخديت هاد les snacks هادو كانوا promotion، الثمن ديالهم كان زوين مقارنة مع الثمن الاصلي. النباتية ولا زيت الرومية اللي ما يمكنش تخطانا، واخا ما بقيناش كنقدروا نشريو البيدو الكبير، هذا كافي بركة. خديت هاد les capsules ديال القهوة، لقيتهم حتى هما promotion صراحة، الثمن ديالهم كان 15 درهم وفيهم 10 ديال الحبات، ف يعني زوينة مربوحه.